ميماتي، شو رأيك تروح تنبسط معنا شوي؟ عندي شيء يمكن انبسط فيه أكتر، مناقرة الخال معلم. لسه ما شفت شي يا خال. بس يجي مراد ويشوف الولد راح تشوف النفخ على كيفك. كيف عرفت انهم ما حيدوروا بهالكيس؟ كلهم متجوزين، وإذا وسخوا حالهم نسوانهم بتبهدلهم. أخي أنا اسمي ميماتي، ما ممكن يصير حياتي. مين بيسترجي؟ ولك أنت ما عندك غير هالنغمة؟ خال. ها؟ في كثير صبايا بفيلا يا نصيب. ايه أحسن شي مشان اذبحهم. مدرب تشيتين قال إنك منغلق ومو فهمان الثورة منيح وحامل بقايا الإقطاعية، يعني بتقريره أنت ابن الماما. خلصنا بقى، شو قلت هال مرحبا يا مؤدبة. ليش ما بتروح وبتجرب؟ اللي بيجرب المجرب بيكون عقله مخرب.